اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر
إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.